محن جديدة ضد الإسلام. منذ أن أرسل الله تعالى حضرة آدم زاد إلى هذا العالم أيضا سلسلة من التعليمات الراحل، لأن إبليس هو العدو الصريح للإنسان، والإنسان هو العدو الأبدي. حتى يوم القيامة سيحاول الإنسان الابتعاد عن الحق. في كل عصر كان الشيطان عدو الإنسان وعدو الإسلام الإنسان يخلقون محنا جديدة. لم يتخذ المسلمون أي ترتيبات مهمة لتجنب الفتن المعادية للإسلام. على العكس من ذلك، كان المسلمون يتقاتلون فيما بينهم. أصبح المسلمون اليوم متفرجين، مسلمين اسميين فقط. قال الدكتور العلامة إقبال: جيدا، لذا أنت أيضا سيد وميرزا وباثاني. كلكم مسلمون، قل لي إنكم أيضا مسلمون. في كل مكان يتحرك المسلمون، ليس بعيدا عن اسم الإنسانية. يبدو الأمر كما لو أن مخلوقات من كواكب مختلفة قد اجتمعت في أرضنا. في الماضي نشأت أنواع مختلفة من المحن، لكن المحنة الحديثة التي نشأت اليوم هي تغيير في القرآن. أصدقائي، هذه الفتنة ظهرت بالفعل في بعض الدول الإسلامية. أنزل القرآن المعدل يظهر الأشخاص المعادين للإسلام بزي إسلامي، ويريدون أن ينقلوا القرآن الزائف إلى أجيالنا القادمة. يقوم هؤلاء المعادين للإسلام بختم القرآن المحول في القرى والبلدات والمدن. يقدمون القرآن بسعر زهيد أو كهدية مجانية. سنكافأ على قراءتك ونأخذ القرآن القديم بدلا من الجديد، بحيث يمكن حفظ القرآن الأصلي من صفحة إلى أخرى. جميع المسلمين مطالبون بعدم إعطاء القرآن القديم لأي شخص. بدلا من ذلك، اسرع وانقذ نفسك، وإعطاء نفس التوجيهات إلى ذريتك. وعلى العلماء والحكومة تسجيل الشركات التي تنشر القرآن الكريم ومراجعة القرآن الكريم من وقت لآخر للتأكد من عدم تغيير آية، ولا سيما الآيات التي تحتوي على موضوع خاتم الأنبياء. كان هذا أيضا التغيير في آيات القرآن التي تم تغييرها، الذي كتب فيه أن آخر نبي سيأتي ورائي. لعن الله أمة الظالمين. شاركوا هذه الرسالة قدر المستطاع، وشكرا لكم.